السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم الدكتور مجدي عبد الرازق، استشاري جهاز هضمي وكبد وحميات. أتشرف بوجودي معكم. النهاردة إن شاء الله هنتكلم عن موضوع النزلات الشعبية. الالتهاب الشعبي ده عبارة عن التهاب بيصيب الشعب الهوائية، وهي عبارة عن أنابيب هوائية بتوصل ما بين القصبة الهوائية وما بين الرئة. طبعا التهابات الشعب الهوائية ده هو مهم جدا جدا، لأن لو إحنا ما عالجناش التهابات الشعب الهوائية بأسرع ما يمكن، ممكن ده يؤدي إلى مضاعفات ويؤدي إلى التهابات رئوية، وممكن يؤدي إلى حساسية في الصدر فيما بعد، ويؤدي إلى أمراض تنفسية مزمنة. بالنسبة للنزلات الشعبية بنقسمها إلى قسم حاد وقسم مزمن. الالتهابات الحادة دي عادة بتيجي للأطفال وبتقعد من حوالي أسبوع ل10 أيام، ومعظم الأحوال دي التهابات فيروسية، وفي معظم الأحوال ما بتحتاجش لمضاد حيوي. يكفي مشروبات دافية زي اليانسون، أو ممكن نديها عسل مع التدفئة مع الغذاء الصحي. الغذاء الصحي الأطفال دي بتتحسن وبيبقوا كويسين. أما الالتهابات المزمنة فدي عادة بتقعد شهور، أكتر من حوالي 3 شهور، وعادة بتيجي في موسمين متتاليين. والحالات اللي زي كده عادة السبب الرئيسي ليهم الناس اللي هي بتدخن سجاير أو شيشة، أو الناس اللي هي أساسا لها علاقة بالهواء اللي هو فيه تلوث، زي الناس اللي بتشتغل في مصانع غير جيدة التهوية، أو مصانع رخام، أو مصانع نسيج، أو الناس اللي بقى في صهر للمعادن. الناس دي معرضة أيضا لأمراض مزمنة والتهابات مزمنة في الشعب الهوائي. طيب بالنسبة للحالات اللي هي الحادة، بالنسبة للحالات الحادة اللي بتيجي للأطفال دي عادة بتبقى مصحوبة بكحة، والأطفال دي ساعات بيبقى فيه ارتفاع في درجة الحرارة، بيبقى في بعض الأحيان في زكام، بعض الأحيان بيحصل فيه قيء، طبعا مع تكسير في الجسم. في بعض الأحيان الطفل بيحصل فيه آلام في الصدر أو ضيق في التنفس. طبعا بالنسبة للحالات دهيت بندي موسع للشعب الهوائية في بعض الأحيان. وموسع الشعب الهوائية ده اللي هو زي السالبيوتامول، بيحسن جدا جدا التزييقة بتاعت الصدر وضيقة النفس. لكن في بعض الأحيان برضك بنلجأ لجلسات التنفس. في بعض الأحيان بندي أتروفنت، أو بندي فاركولين، أو في بعض الأحيان بندي بالموكورت. كل الأدوية دهيت بنستعملها كموسعات للشعب الهوائية على هيئة جلسات تنفس. في بعض الأحيان بندي أدوية زي الكورتيزون. في بعض الأحيان بندي طبعا مضادات حيوية، وممكن نديها كمان حقن لو الحالة شديدة. لكن معظم الحالات أو 90% من الحالات بتبقى فيروسية وما بتحتاجش لعلاج. بتاخد فقط حاجات دافية، ومع التدفئة مع الأكل الكويس معظم الأطفال بيتحسنوا بيبقوا كويسين. طيب بالنسبة أيضا للحالات اللي هي المزمنة، طبعا زي ما اتفقنا ان السبب الرئيسي ليها الدخان او الهواء الملوث. فطبعا بننصح الناس دهيت انها تبتعد عن السجاير او الشيشة او الهواء الملوث، لان الحاجات دهيت بتساعد في ان اللي يحصل حاجة اسمها انفيزيما او تمدد في الرئة، او انتفاخ في الرئة، او بيحصل حاجة اسمها كرونيك اوبستراكتيف بالمونري ديزيز. يعني بيحصل نوع من انواع الالتهابات مع ضيقة نفس في الرئتين بتاعة المريض. وكل الحالات دي هي زي ما اتفقنا ان هي بتبقى مزمنة. في بعض الاحيان برضك بندي ليهم كورتيزون، بعض الاحيان بندي بخاخات، بندي في بعض الأحيان موسعات للشعب الهوائية، مذيبات للبلغم. طبعا بننصح بالنسبة سواء كان الحالات دهيت حادة أو مزمنة، إن إحنا أساسا
بالنسبة للشتاء بالذات نستعد وندي حقن التطعيم للانفلونزا، لان دي مهمه جدا جدا للحمايه، وخصوصا في الظروف اليومين دول وفي ظل انتشار فيروس كورونا كوفيد 19. بننصح الجميع ان هو ياخد حقن تطعيم الانفلونزا. بننصح الجميع التغذيه الجيده. بننصح بغسيل الايدي باستمرار، لان الميكروبات دي بتنتقل عن طريق النفس، وبالتالي برضك بننصح بعدم التعرض للازدحام، وخصوصا بالنسبة للأطفال المدارس أو أطفال الحضانات. مهم جدا جدا إن لو المريض حس بإن في بلغم مدمم، أو ارتفاع حاد في درجة الحرارة، أو ضيقة نفس، أو ألم شديد في الصدر، طبعا لازم يتوجه للطبيب مباشرة. وبننصح الأمهات لو في حالة من الحالات اللي زي كده لازم تتوجه للطبيب مباشرة. ارتفاع حاد في درجة الحرارة، أو بصاق مدمم، أو ترجيع مستمر، أو الطفل مش قادر ياخد نفسه، كل الحالات دي مهم جدا التوجه للطبيب مباشرة. زي ما اتفقنا بالنسبة للتطعيمات مهمة جدا جدا، اللي هي تطعيم الأنفلونزا. مهم جدا الابتعاد عن الزحام، مهم غسيل الأيدي، التغذية الجيدة، كل الحاجات دي كلها، عدم التعرض للتيارات الهوائية. يعني لازم برضك في فصل الشتاء نلبس لبس مناسب، يعني يدفينا، ما نبقاش لابسين لبس خفيف، لان كل الحاجات دي كلها بتساعد في طول فترة المرض. طبعا مع شرب السوائل الدافية، مع العسل، مع اليانسون، الحاجات دي كلها، المشروبات دي بتجيب نتيجة كويسة، وخصوصا في الحالات الحادة. أنا بشكركم جزيل الشكر، وأرجو أن كنتوا تكونوا استفدتوا من الفيديو. فقط أحب أنوه إن بالنسبة للسجاير بالذات، الناس اللي هي أساسا عندها حساسية في صدرية لازم تبتعد عن السجاير أو الشيشة، لأن ده مهم جدا جدا، لأن مهما احنا عملنا في العلاجات مش هنقدر، المريض مش هيتحسن طول ما هو بيشرب شيشة أو سجاير. كذلك بننوه ان في الحالات اللي هي التدخين السلبي، انت ممكن برضك تبقى قاعد مرضك مع ناس بيدخنوا وتتأثر بالسجاير. طبعا خصوصا لو كانت الغرف مغلقة. مهم جدا جدا ان احنا ناخد بالنا من الطرق الوقاية دهيت مع غسيل الايدي. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.